لما قامت دولة طالبان كان الإخوان المسلمين كرامات الأفغان، تحارب معهم الملائكة، تحارب معهم الطيور، دماءهم تقطر مسكا، وألفوا الكتب والإشاءات، نهبوا أموال المسلمين وشربوا بهذه الدعايات الكاذبة. بعدين بارك الله فيك حكموا بأفغانستان، حكموا أفغانستان 3 سنوات ما أدري كم، لم يطبقوا ذرة من الشريعة الإسلامية. تحالفوا هم فتحوا كابل، فتح لهم دستم الشيوعي على تقاسم الحكم، الشرط بينهم تقاسم الحكم، وبقي الشيوعيون في المناصب بارك الله فيكم. وكان خلاف بين حكمة يار وبين برهان الدين على هل يبقى هؤلاء الضباط في القمم ولا ينزلهم شوية. ما هو على قتلهم لأنهم مرتدون. أنا جالس على الغداء مع الشيخ بن باز ومعنا العبيد رئيس الجامعة الإسلامية والسلمان العودة، واحد ثاني معاه من الشرقية وفلان وفلان مجموعة. طرح سؤال للشيخ، طرحوا عدنان عرور والفراج على الشيخ، قالوا الشيخ جمعنا أموالا باسم الجهاد الأفغاني، والآن انتهى الجهاد في الأفغان وقامت الدولة الدولة الأفغانية، فهل نرسل هذه الأموال لهم وإلا نوجهها لجهة أخرى مثل إثريا لأنهم سلفيون وجهادهم صدقين؟ قال الشيخ بن باز رحمه الله، قال لا، ما دمتم جمعتم هذا المال باسم الجهاد الأفغاني فارسلوها للأفغان، فإنهم وإن قامت دولتهم فإنهم لا يزال يحتاجون المال. قلت والله يا شيخ ما يستحقون المساعدة. كيف؟ قلت له الآن قامت دولتهم ما طبقوا شيء من الشريعة الإسلامية، وعندهم من ضمن عندهم الآن حرب بين برهان الدين وبين حكمة يار، هل يبقى الشيوعيين في مناصبهم ولا ينزلهم شيوعيات؟ هذا خلاف بينهم. فين حكم أبو بكر على المرتدين؟ أبو بكر رضي الله عنه لما جاءه وفد بزاخة تائبين وكذا، قال لهم اختاروا إما الحرب المجلية أو السلم المخزية. قالوا عرفنا الحرب المجلية، فما السلم المخزية؟ قال تضعون أسلحتكم سيوفكم وأسلحتكم وتتبعون أذناب البقر إذلال لهم وقتل المرتدين الآخرين. دول كيف تعاملوا مع المرتدين؟ طلعوا في المناصب الكبار، والله ما يستحقوا شيء من السعادة. أبغى سلمان يتكلم ولا أحد سكتوا. عرفتم؟ بارك الله فيكم. هذا الإخوان المسلمين أقاموا دولة في السودان، يمدحونها تعقد 3 مؤتمرات لوحدة الأديان. ما حرك القطبيون يقولوا سلفيين ساكنا ولا تكلموا على هذه الدولة. ومنظمات الإخوانية 27 منظمات في العالم يحضرون يشاركون في هذه المؤتمرات الكفرية الإلحادية، يؤيدونها ويخرجون يشيدون بها. وما سمعنا أحدا في هذه البلاد من الذين ينتمون إلى الإخوان القطبية حركوا ساكنا ضد هذا الإلحاد. بارك الله. واليوم دولة الإخوان يشارك فيها النصارى، يعطون قرنك الله لكم يطلب واحد ثاني بديل، الآن يموت البشير ويجي تكون دولة نصرانية. كل هذا ببلاء الإخوان. الإخوان جهادهم ما نفع الإسلام بشيء، جهاد في صالح اليهود والنصارى. لا يستفيد الإسلام، يذبح أبناء المسلمين وتذهب أموالهم سدى بل في جيوب الإخوان. أنا أقول غنائم الصحابة والمجاهدين من السلف كان من أموال الكفار، أما غنائم الإخوان فمن جيوب المسلمين. يسلبون أموال المسلمين وتتراكم في البنوك، وهم يحاربون البنوك وأموالهم في البنوك مليارات عندهم، أموال دول ويحاربون بها المنهج السلفي. ولم يستفد من جهاد فلسطين ولا من جهاد الشيشان ولا من جهاد بوسنة والهرسك ولا من جهاد أفغانستان، ولم يستفد الإسلام شيئا. وأعود مرة أخرى أقول لما رأى الشعب الأفغاني عنده صوفية وعنده خرافات، لكن عنده ولاء الإسلام وحب الإسلام، والخرافات هذه يعتبرها إسلام. عندهم صدق في تدينهم، عندهم خرافات. غاروا على الإسلام وضربوا الإخوان المسلمين وطردوهم من الحكم. ماذا فعل الإخوان المسلمين؟ جمعوا الشيوعيين والعلمانيين والروافض والباطنية، جمعهم لحرب الشعب الأفغاني بقيادة طالبان. أنتم تقولون إنهم ملائكة وإنهم سلفيين، والله يقولون سلفيين 80%. جماعة الطرمسكة والآن تقاتلهم بهذه الأحزاب. والله يجب على المسلمين أن يحاربوا الإخوان المسلمين وراءهم الآن. قال لي واحد اعلن الفتوى، قلت والله لو نفتي أعلنها،
وقلت لعلماء أفغانستان أرسلت بواسطة الناس قولوا يعلنون براءتهم من هذه الحرب، وإذا استطاعوا يجاهدوا يروحون يجاهدون مع طالبان. جاءني وزير الأشغال مرتين قال جزاك الله خير على مواقفك. قلت والله ما نقولها مجاملة، هذا دين الله، احنا نرى أنكم عندكم أخطاء وعندكم بدع، ولكن نرى أنكم خير من هؤلاء فننصركم، لكن والله إن تمسوا السلفية في أفغانستان بسوء والله لنقفن ضدكم. قال والله إن أفغانستان مفتوحة، تعالوا افتحوا مدارس وجامعات للمنهج السلفي، ونحن والله نرحب بهذا. وزارني مرة أخرى بارك، شكر موقفي هذا وموقفي إسلامي صحيح. لين جت فتنة أسامة بن لادن غيروا جلدهم وأصبحوا مع أسامة. أمس بارك الله فيك وهم ضد أسامة وطالبان، لا كانوا بارك الله فيك كانوا ضد طالبان، أصبحوا مع طالبان من أجل أسامة بن لادن، وأصبحوا يقولون هذا طالبان هي الدولة الإسلامية الوحيدة تحكم الإسلام، ويعرضوا بهذه البلاد أنها بعيدة عن الإسلام، وطبول. قالوا والله أمس أنتم تحاربون طالبان واليوم تقولون هي الدولة الإسلامية. وكيف هذا التلون؟ المهم أن الإخوان المسلمين يلعبون بعقول المسلمين، والله عقول المسلمين مثل العجينة يشكلوها كما يريدون، إلا من حفظ الله من أهل المنهج السلفي وعرفوا عندهم دراسات لعلم النفس وعلوم الاجتماع والسياسات، ويعرفون كيف يتلاعبون بالناس، كيف يضحكوا على الناس. اليوم هم عدو لفلان، وغدا كل من وراهم يتغير صديقا لهم إذا اتخذوا صديقا ولو كان شيوعيا. الإسلام غير هذا، الإسلام ما يريد هذه الأصناف، لا يريد هذه المناهج، لا يريد هذه المذاهب، يريد السلوك على طريقة الرسول صلى الله عليه وسلم في كل المناسبات والأحداث، ولا يكلف الله نفسا إلا وسعها. السلفيين نشوف كل طاقتهم، إن في جهاد وقدرة والله نجاهد. ما عندنا أفسدتم أنتم الإسلام والمسلمين، وتريد أن تضعوا الأعداء على كاهل السلفيين براء. أنتم اللي أفسدتم، وأجدادكم وعقائدكم السابقة، عقائد الصوفية والأشعرية والروافض هي التي أفسدت العالم الإسلامي بارك الله فيكم، وسلط الله أعداء الإسلام عليهم بهذه البدع والضلالات التي تعتقدونها أو تؤوون أهلها. والسلفيين براء، المشاكل مشاكلكم، وأنتم تنصرون باطل وتدافعون عنه، وتريدون السلفيين أن يجاهدوا على غير أساس وعلى غير قدرة. السلفيون ما يلامون، السلفيون مهمتهم الهداية. الآن نحن في طور العودة إلى كتاب الله إلى سنة الرسول صلى الله عليه وسلم. إذا تبايعتم مدعين ورضيتم بالزرع واتبعتم أذناب البقر سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه عنكم حتى ترجعوا إلى إيش؟ إلى دينكم. ما قال حتى يأتي الروافض تروحوا تجاهدوا معهم، ولا الإخوان المسلمين تجاهدوا معهم على الخرافات والبدع والضلالات. احنا الآن نجاهد المسلمين بالحجة والبرهان ليرجعوا إلى دينهم، فإذا رجعوا إلى دينهم كان الله معهم ونصرهم على أوروبا وأمريكا. وإذا أبوا الرجوع والله لا ينفعهم مذهب روافض ولا خوارج ولا أخوان ولا تبليغ ولا غيره، والله ما ينفعهم، ولا يزيدهم الله إلا ذلا وهوان، وهذا الواقع أكبر شاهد. فلا يدخل المعركة إلا وكانت العاقبة للأعداء عليهم لا لهم، والعاقبة المتقين، ولو كانوا متقين والله كانت العاقبة لهم. لكن أن تروا الفشل في فلسطين، تروا الفشل في الشيشان، حركام الدول بارك الله فيك، الفشل في أفغانستان، الفشل في كل مكان. إذن هذا جهاد فارغ، والجهاد الآن في العراق مصيره مصير ما قبله من فلسطين وغيرها، وسوف يتسلط الروافض حسب تصوري، وأسأل الله العافية، أنه ستصبح دولة روافض في العراق أشد على المسلمين من دولة اليهود الأصليين. أنه لا أعرف أحقد على أهل السنة من الروافض. النصارى عندهم مروءة قليل ورحمة شوية، اليهود عندهم شيء من الأخلاق. لو تركهم الفلسطينيين تركهم، فتحوا لهم الجامعات، أعطوهم الصحف، تركوا حريتهم في تدينهم في مساجدهم في جامعاتهم، خلوا يتركونا وحين يتركوا. أما الفلسطينيين لا، الإخوان المسلمين إذا الفتن لأجل الأموال والكذب بارك الله ظلموهم. أما الروافض فلو تركتهم لا يتركونها، لو تركهم السلف أهل السنة واستسلموا لا يتركونهم أبدا.
فهذا الجهاد الآن لتقوية الروافض على وإقامة دولة الروافض شاملوا. فإذا أرادوا خير الأمة فلننشئ جيلا إسلام. شيخ الإسلام بارك الله فيكم جت تتار خارج الصوفية يجاهدون يا خائفين من التتار لوذوا بقبر أبي عمر، لوذوا بقبر أبي عمر ينجيكم من الضرر. قال لك أبو عمر وأمثاله ولا سوف تهزمون. قال توقف كثير من علماء الشريعة عن هذا الجهاد لأنه غير شرعي، وهؤلاء خير من الإخوان المسلمين الآن والله توقفوا عن الجهاد ثم ما شارك هذا الجهاد، ذهب يربي جيلا وينشئ جيلا على التوحيد. ولما أدرك أن عنده من ضمن الله له النصر قال الجهاد، قال الجهاد والنصر محقق إن شاء الله. قال النصر محقق، قال أقول إن شاء الله، قال أقول إن شاء الله تحقيقا لا تعليقا. وكان يقارن بين المعركة هذه وبين معركة أحد، وخاض الجهاد وانتصر بأهل التوحيد، أهل التوحيد. فإحنا نجيب عقلاء علماء مثل ابن تيمية علما وعقلا وإدراكا ووعيا يحبون في الأمة يبثون فيهم روح التوحيد والقضاء على البدع الشركية والخرافية. وإذا وجد هذا الجيل سوف ننتصر على الأعداء في بلادنا ونلحقهم ونلحقهم بلادهم، وفعلا ستفتح روما وتفتح قسطنطينية على أيدي الموحدين إن شاء الله. فهبوا إلى نصرة الإسلام بداية من الانتصار على أنفسكم. اللي عنده مخالفات، عنده معاصي، عنده بدعة يتخلى عنها. وعلى المسلمين أن يعلنوها في الصحف والمنابر والمواقع. عودة يا أمة الإسلام، والله لا نجاة لكم إلا أن تعودوا الإسلام، لا خلاص لكم من هذا الذل إلا أن ترجعوا إلى الإسلام. فإذا استمررتم على ما أنتم عليه فسوف لا يزيدكم الله إلا ذلا، ويعطي الأعداء قوة عليكم نكالا بكم، لأنكم رفضتم أن تعودوا إلى الله تبارك وتعالى.